من ترف الراية يعني نزلت آية، من ترف الراية يعني نزلت آية، آية الأعراب، آية الأعراب، آية الأنصار، آية للأحرار، آية الأنصار، آية للأحرار. من ترف الراية يعني نزلت آية، من ترف الراية يعني نزلت آية، آية الأحرار، آية الأحرار. ذولا أنصار أبو اليم والنعم بيهم، ذولا أنصار أبو اليم والنعم بيهم، تنحني الهامات لم يمر طاريهم، يخسى جيش الشام فن لو يلاويهم، يخسى جيش الشام فن لو يلاويهم، بس يأشر معاه، بس يأشر على المعار حسين يفنيهم، بس يأشر على المعار حسين يفنيهم، ينفن الميدان صولة الشجعان، ينفن الميدان صولة الشجعان. هجمة الوفاية يعني نزلت آية، بهجمة الوفاية يعني نزلت آية، آية الأحرار، آية الأحرار، آية الأنصار، آية الأنصار، آية للأحرار، آية الأنصار، آية للأحرار. من ترف الراية يعني نزلت آية، من ترف الراية يعني نزلت آية، آية الأحرار، آية الأحرار. هاي راية للشهر وصاحب الغيرة، هاي راية للشهر وصاحب الغيرة، كل شريف وعنده غير هذا تقديره، كل شريف وعنده غير هذا تقديره، صار ابو السجاد هم خيرة الخيرة، صار ابو السجاد هم خيرة الخيرة، إن تاريخ الأماجد يذكر السيرة، إن تاريخ الأماجد يذكر السيرة، شاهد الطف صار فعلة الثوار، شاهد الطف صار فعلة الثوار، كربلاء الغاية يعني نزلت آية، كربلاء الغاية يعني نزلت آية، آية الأحرار، آية الأحرار، آية الأنصار، آية الأنصار، آية الأحرار، آية الأنصار، آية للأحرار. من ترف الراية يعني نزلت آية، من ترف الراية يعني نزلت آية، آية الأحرار، آية الأحرار. نزلت آية بكربلاء وصرحوا بيها، عالجمع شيخ الأنصار بهمة طاريها، صح ما شاء الله، صح الحومة بعزم دم نرويها، صح الحومة بعزم دم نرويها، يا ابو اليمة لا تبالي نحور نفديها، لا ابو اليمة لا تبالي نحور نفديها، تنحن الهامات شدة الصلاة، تنحن الهامات شدة الصلاة، ما نريد وصاية يعني نزلت آية، ما نريد وصاية يعني نزلت آية، آية الأحرار، آية الأحرار، آية الأنصار، آية الأنصار، آية للأحرار، آية الأنصار، آية للأحرار. من ترف الراية يعني نزلت آية، من ترف الراية يعني نزلت. نزلت آية، آية الأحرار، آية الأحرار. بالطفوف الحشر والجمع موته، صار كل جندي يحضر بإيده تابوته، نادى عابس نادى جور وما يرد صوته، نادى عابس نادى جور ما يرد صوته، راد يهرب من مرير الموت ما يفوته، هالجموع تميل اجا عزرائيل، هالجموع تميل اجا عزرائيل. وانت قيس بهاية يعني نزلت آية، وانت قيس بآية يعني نزلت آية، آية الأحرار، آية الأحرار، آية الأنصار، آية للأحرار، راية الأنصار، آية للأحرار. من ترف الراية يعني نزلت آية، من ترف الراية يعني نزلت آية، آية الأحرار، آية الأحرار. حسين للطف اتخذ حتى يوفونه، حسين للطف اتخذ حتى يوفونه، لو بدت ساعة الشدة ما يتركونه، لو بدت ساعة الشدة ما يتركونه، مسلم الحر وزهد طف يشيلونه، مسلم الحر وزهد طف يشيلونه، لو يأشر ابو اليم ما يخلونه، لو يأشر ابو اليم ما يخلونه، ما تظل جنود يشهد المعبود، ما تظل جنود يشهد المعبود، دروسهم شرايه يعني نزلت.